بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن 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 علم القرآن علم القرآن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان علمه البيان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا ألا تطغوا في الميزان في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وآتوا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان